فارس، فارس. لك شو عم تعمل؟ عم بصطاد، منك شايف؟ وليش بهالوقت؟ نحتاج ناكل. امشي ارجع معي على المخيم، عن جد عم تفكر رح تلاقي سمك هون؟ لكن ليش انا هون؟ وبعدين رح تخاطر بحياتك وانت قاعد هون لحالك مشان شو؟ اتركني. رح اسحبك على المخيم. امشي اتركني بحالي. شوف حالتنا، احنا هون قاعدين بالبرد جعانين مشان شو؟ كل الحرب والدم في بلدنا مشان شو؟ حرية؟ لا مازوت، كله مشان هالشي. مو تتذكر لما كان عنا بيت؟ حاجتك تعرف نفسك ان كل شيء بخير، لانه ما راح يصير بكيفنا. لك انت كتير اناني، عم تفكر انه انت لحالك اللي عم تعاني وانه انت الوحيد بلا بيت؟ انا عم اشتاق له كمان، بس الصيد بهالوقت ما راح يغير شيء. انا بكرهك. لك عم تكرهني ولك انا اخوك؟ انا اخوك عم تكرهني؟ تكرهني وانا اخوك ولا؟ تكرهني وانا اخوك؟ انا اسف. فارس، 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 تعال هون. اتركها ما راح ساعد. لك هي اكبر سمكة بشوفها بحياتي. فارس، اسحب، اسحب. لك والله كان عندك حق. لك هي السمكة. فارس، اخ لك والله كان عندك حق. هي اكبر سمكة بشوفها بحياتي. اخ اخ. فارس، أنا خايف. وأنا كمان.